comptabilité analytique أو اللي كنسميوها la comptabilité de gestion هي نوع من أنواع la comptabilité privée. نبغي نذكركم باللي la comptabilité كتقسم لجوج ديال الأنواع. la comptabilité publique اللي هي النوعية ديال la comptabilité الموجهة لمؤسسات الدولة، وكاين la comptabilité privée اللي هي النوعية ديال la comptabilité الموجهة للقطاع الخاص بشكل أساسي. وهاد لا كونتابيليتي بريفي فيها بزاف ديال لي تيب دو كونتابيليتي، من بينهم لا كونتابيليتي اناليتيك. لا كونتابيليتي اناليتيك كتعتبر اون كونتابيليتي فاكولتاتيف، بمعنى سور لو بلان جوريديك ما كاينش دي سانكسيون بينال الى واحد لونتيتي ايكونوميك شركه مثلا ما عندهاش لا كونتابيليتي اناليتيك. بمعنى اخر لونتيتي ايكونوميك عندها الحريه التامه باش دير اولا ما ديرش اون كونتابيليتي اناليتيك، على العكس ديال لا كونتابيليتي جينيرال اللي هي اون كونتابيليتي اوبليغاتوار اللي خاص لي زونتيتي ايكونوميك اللي عندهم اون بيرسوناليتي مورال، شركه، جمعيه او ان كلوب سبورتيف، تكون عندهم اون كونتابيليتي جينيرال سولون واحد لي نورم اللي كاينين في لا لوا 988. زيادة على أن الكونتا أناليتيك هي نوع من أنواع لا كونتابيليتي بريفي، فهي كذلك ان outil de contrôle de gestion. بعجالة لو كونترول دو جيستيون هو واحد لو سيستم اللي الهدف ديالو لو بيلوتاج دو لا بيرفورمانس بصفة عامة، واللي كيستعمل واحد المجموعة ديال لي زوتي دو جيستيون، أدوات ديال التدبير بحال لا جيستيون بودجيتير، لو كونترول بودجيتير، tableau de bord et la comptabilité analytique. الفكرة اللي باغي نوضح لكم هنايا هو أن لا كونتابيليتي أناليتيك هي نوع من أنواع لا كونتابيليتي، وهي كذلك ان اوتي من بين لي زوتي ديال لو كونترول دو جيستيون. كونتابيليتي أناليتيك وعلى العكس ديال لا كونتابيليتي جينيرال كتهتم بلي فلو انترن، بمعنى بلي موفمون دو فالور اللي كيوقعوا على الانترن دو لونتربريز. الكونتابيليتي جينيرال كتهتم فقط بلي فلو اكسترن، بمعنى فقط لي زوبيراسيون اي لي موفمون دو فالور اللي كيوقعوا بين لونتربريز وبين لي تيير بحال لي فورنيسور، ليتا، لي كليون ايتترا. اما لا كونتابيليتي اناليتيك فهي كتهتم بشكل اساسي بلي flux internes, c'est-à-dire tout ce qui se passe à l'interne de l'entreprise. والهدف من هاد الاناليز ديال لي flux internes هو اننا نعطيو واحد التقييم للكفاءة ديال لا جيستيون في لونتربريز. اذا الهدف من لا كونتابيليتي اناليتيك هو دو كونتيفيي، يعني اننا نعطيو واحد القيمة، واحد لا فالور لهادوك لي flux اللي كيوقعوا à l'interne de l'entreprise. Parce que dans le cadre de la comptabilité générale, l'entreprise est considérée comme une boîte noire. ما كنعرفوش اشنو كيوقع à l'interne de l'entreprise. Parce que la réglementation derrière, elle s'intéresse فقط بلي flux اللي كيوقعوا à l'externe de l'entreprise. ناخذ مثال ديال une entreprise industrielle. Les entreprises industrielles كيف ما كتعرفوا الهدف ديالهم c'est la transformation des matières premières en produits finis. La comptabilité générale كتهتم فقط بلي فلو اللي كيوقعوا على الاكسترن كما قلنا، يعني مثلا في لو كا ديال لونتربريز اندستريال مثلا كتهتم فقط بلي زوبيراسيون اللي كيوقعوا بين لونتربريز اي لور فورنيسور وبين لونتربريز اي لور كليون. بمعنى par exemple avec le fournisseur il y a des achats des matières premières, des emballages, achats des services, etc. وكتهتم بلي زوبيراسيون اللي كتوقع بين لونتربريز اي لور كليون بحال لا فونت دو برودوي فيني. اما لي بروسيسوس اللي كيوقعوا على الانترن دو لونتربريز بور ترانسفورمي هذوك لي ماتيير بروميير اي لي سيرفيس اون برودوي فيني، لا كونتابيليتي جينيرال ما كتاخذهمش بعين الاعتبار. وهذا هو لو شون دانترفونسيون ديال لا كونتابيليتي اناليتيك. لا كونتا اناليتيك كتجي هنايا بور كونتيفيي لي فلو دو فالور اللي كيوقعوا في لي بروسيسوس دو ترانسفورماسيون ديال لي ماتيير بروميير اون برودوي فيني في لو كا مثلا ديال لونتربريز اندستريال. لا كونتابيليتي اناليتيك كتعتبر ان سيستم دانفورماسيون، بمعنى واحد المجموعه ديال لي كومبوزونط وديال لي طرافو اللي كنديروهم دون لوبجيكتيف
de transformer un certain nombre de données en des informations. والهدف الأساس كيف ما قلنا c'est de quantifier يعني أننا نعطيو une valeur les flux اللي كيوقعوا à l'interne de l'entreprise, c'est-à-dire les mouvements de valeur اللي كيوقعوا dans le cadre des différents processus اللي كاينين à l'interne de l'entreprise. وبالتالي غادي نقدروا نجاوبوا على واحد مجموعة ديال الأسئلة. من بين هاد الأسئلة qui consomme quoi et combien. هاد la question est fondamentale. شكون اللي كيستهلك واحد المواد معينة وشحال من unité كيستعمل. على سبيل المثال une entreprise industrielle عندها 3 ateliers. Alors بلا comptabilité analytique نقدروا نعرفوا شكون هما لي زاتوليي اللي كيكونسوميو واحد لا ماتيير X et à combien. ملي كنقول à combien c'est pas en termes de quantité, c'est en termes de valeur. Alors هاد la question عندها علاقة بلا consommation. Alors il y a une autre question اللي عندها علاقة بلا production. Du coup il y a une autre question fondamentale اللي هي qui produit quoi, combien et comment. وهاد الأسئلة هادو مهمين بزاف. كما قلنا غادي نقدروا نعرفوا بزاف ديال لي زانفورماسيون من بينهم شحال مثلا كيتقام عليا واحد البرودوي اكس، او مثلا بشحال تقام عليا لا برودكسيون ديال واحد ليموبيليزاسيون اللي صايبتها الشركه بور elle-même etc. ماشي هادشي فقط، وانما نقدروا نمشيو vers une gestion prévisionnelle ou à partir من دي دوني اكطويل نقدروا نصايبوا دي بريفيزيون. وصلنا لنهاية هذه الحلقة اللي كانت فقط عبارة على واحد لا بريومبول. نتمنى تكونوا استفدتوا في هذه الحلقة بعض المعلومات اللي مهمة بزاف باش انكم تفهموا لا كونطابيليتي اناليتيك كوريكتومون. شكرا.